المرأة باش تمنع العنف، إذا كان ما تعرفش هذه. صح لاباس، صح لاباس خويا، ربي يطول في بالك. ايه شباب، رقدوني 10 ايام في السبيطار. طيب. شباب شباب. تعرف خويا، كل اللي تحبوا اختاروا. ماهيش من عادي. يسقطوك ويعملوا لك على يمكن قتلوا على portable، وال portable قعد في جينو. هو الولد يدافع على ال portable نتاعو، jeune فرخ دخلوا فيه ويجبدوا له في يده وهو شاد ال portable نتاعو، دغروه مات وال portable قعد في يده معناها ما نجموش وهربوا. انا كنت نفكر نقول جاب ربي ما سماش داخل. لا لا، اسمع، عطيهم فلوس وقول لهم خذوا اللي تحبوا. وحق عطاه. اي exact، خذوا اللي تحبوا. والله يا ولادي موصيهم اعطيهم. لا يا ولدي. مش ما تجيش في بالك. واحد يحسب يقول لك انا كان صدق ندير شكون خويا. ضربني. لا.